تفضل. الاولدزموبيل موديل 1950 صنفت كاجمل سيارة بالسويد والوحيده بالعالم كله. هاي الكؤوس اللي فازت، هذا اخير كاس سنة 2022، فازت الاول. شوفوا يا هذا جماعه، كل هاي ما السويد. شاء الله السيارة هذا الثاني. مالكها باسم علوان من ساكن بالسويد، الاخ من العراق. الوحيدة شوفوا السيارة بالعالم ما شاء طبعاً. الله، شوفوا من جوا. طبعا هاي العشاق السيارات القديمة والفارهة. كمل اخوي باسم. قلت لك الوحيدة بالعالم، قيمت هنا تقريبا 6.5 مليون كرون. اجاني عرض من برا السويد، بلد عربي، عرض 10 مليون كرون. ما شاء وليس الله. للبيع ابدا. ما شاء الله السيارة.